يقول سائل: هل صحيح بأنه يمنع صاحب الزكام والسعال من حضور صلاة الجمعة خشية الأذى والعدوى؟ يا أخي الكريم، ويا من ابتلاه الله عز وجل بالزكام والسعال، اسمع ماذا يقول النبي عليه وآله الصلاة والسلام كما يروي الإمام البخاري: لا توردوا الممرض على المصح. وروى الإمام مسلم يقول عليه وآله الصلاة والسلام: لا يورد الممرض على المصح. وروى الإمام مالك يقول عليه وآله الصلاة والسلام: لا عدوى ولا هامة ولا صفر ولا يحل الممرض على المصح، وليحلل المصح حيث شاء. يعني المريض ما بيدخل على السليم، والسليم يدخل حيث شاء. فقالوا: يا رسول الله وما ذاك؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنه أذى. يعني عندما يدخل المريض على المصح على السليم قد يؤذيه بهذا المرض، بشكل هذا المرض. لذا أقول: فإذا كان الرجل مصابا بمرض من الأمراض التي جعل الله تعالى مخالطة أهلها سببا للإصابة بها، وهي ما تسمى بالأمراض المعدية، فإنه يعذر بترك الجمعة والجماعة، مو الجماعة فقط، بترك الجمعة والجماعة لئلا يؤذي المصلين، بل ويمنع من دخول المسجد حتى تزول علته. وإذا كان سيدنا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم منع آكل الثوم والبصل من أن يأتي المسجد خشية إيذاء الآخرين برائحة البصل والثوم، فالمريض بالزكام والسعال فيما يبدو أشد ضررا ممن يأكل الثوم والبصل، لأنه ربما يصيب المرض السليم بإذن الله عز وجل فيتضرر بذلك. وربما بعض ضعاف الإيمان يعتقد بأن العدوى تؤثر بطبعها، وفي هذا خطر عظيم على إيمان العبد. لذلك أقول للأخ الذي ابتلاه الله عز وجل بالمرض بشيء من زكام وسعال وما شاكل ذلك أن لا يذهب لصلاة الجمعة ولا الجماعة خشية إيذاء الإنسان المؤمن. هذا والله تبارك وتعالى أعلم.